يا أخي لعبة السيارات هي تحفة فنية بكل ما تعنيه الكلمة. أقوى لعبة سيارات للموبايل جربتها بحياتي. تخيل إنه فيك تختار السيارة اللي أنت بتحبها، وتفاصيل السيارات بهي اللعبة مأخوذة من السيارات الحقيقية، يعني كل سيارة مثل ما هي على الواقع رح تكون بنفس التفاصيل بهي اللعبة. وكمان عنا إضافة كتير من الدول العربية داخل الخرائط باللعبة، وإضافة الخرائط واقعية بكل التفاصيل لأنه مأخوذة من Google Map. يعني حرفيا إذا اخترت البلد اللي أنت ساكن فيها، وبالمناسبة اكتبوا لي بالتعليقات أنتم وين ساكنين بأي بلد عربي، واخترت السيارة اللي أنت بتحبها، حرفيا فيك تمر من تحت بيتك بهي اللعبة. ولا تستغرب كمان إذا شفت حدا من رفقاتك مارق من الحي اللي أنت ساكن فيه. بصراحة هي اللعبة غيرت مفهومي عن عالم ألعاب الموبايل. ركزوا معي لحتى أشرح لكم كيف فيكم تحملوا هي اللعبة لأنه مو موجودة على المتجر. أول شيء رح تعملوه، رح تروحوا على محرك البحث جوجل وتكتبوا بالبحث عرب سمارت. بس كتبتوا هي الكلمة رح يطلع معكم أول نتيجة بالبحث هذا الموقع، موقع عرب سمارت مختص لتحميل الألعاب والتطبيقات الغريبة. بس دخلتوا على الموقع اكتبوا بالبحث داخل الموقع سيارات، رح يطلع عندكم أول نتيجة بالبحث هي اللعبة. ما عليكم غير تضغطوا عليها وتختاروا نوع موبايلكم أندرويد أو iOS وتنزلوا اللعبة على جوالكم، وبهالبساطة بس صار فيكم تلعبوا أقوى لعبة سيارات على موبايلاتكم.